يعني عم تحكي عن النائب سامي الجميل، شو عم بيقول؟ الحل اللي عم نطرحه هو بيحمي جمهور حزب الله بالدرجة الأولى، لأنه نحن هول الناس بدنا إياهم يعيشوا يومين مثل الخلق، بدنا إياهم يطمحوا، بدنا إياهم يحبوا الحياة وينبسطوا فيها، مش يكون كل الوقت عم يفكروا بالموت. عم بيقول انه بدنا نعيش حياة. ليش نحن ما بنسهر؟ ليش نحن ما بنغني وما بنفرح وما بنرقص وما لنا متعلمين وما زايرين باريس؟ جيت من فرنسا معي مصاري، كنت عم بعمل دكتوراه مدفوعة الأجر، synthèse et étude de nouveaux lipopeptides hémocompatibles amphipathiques. بده غني له je reviens te chercher مثلا هلا على الهواء. والله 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 le chien un jour de taureau شو قالت له؟ Je reviens te chercher. Je savais. بدنا اياهم يفكروا بالحياة. طيب بدنا اياهم يعيشوا حياة، ينبسطوا، يروحوا يسافروا، ويكون عندهم معيشات مرتبة، ويعيشوا اولادهم حياة لائقة، ويروحوا على احسن جامعات وعلى احسن مدارس، وهيدا الشيء بينطبق على كل بقية اللبنانيين.